السلام عليكم ورحمة الله خوتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى يا ربي تكونوا في احسن الاحوال. ايوا دابا راه الخريف، والله يعطينا خيره يا ربي. راكم عارفين نهار سخون نهار بارد. ايوا بنادم الكبير وكيتضرر حالك وليداتنا الصغار مساكن كياكلوا الدق قبل معقول في هذا الجو هذا. انا بعدا مسكينه بنتي مرضات لي، جاتها نزله مجهده ومن بعد هبطات لها الصدير ديالها. وفي صراحه الله درت لها واحد الوصفه طبيعيه والحمد لله جاب ربي التيسير، وبغيت نشاركها معكم وقلت علاش لا، يعني الفائده تعم الجميع. وزدتكم واحد جوج وصفات واحد اخرين تا هما زوينين بزاف ومكونات سهله وبسيطه. بالنسبه للمكونات، عندنا في المكونات الوصفه الاولى. بالنسبه للوصفه الاولى كنحتاجو حب الرشاد يكون مطحون مزيان، عندنا الحمص مقلي ومطحون مزيان حتى هو، وعندنا واحد الكاس ديال الياغورت، يعني ضروري كيف ما كان يكون اي نوع. بالنسبه للوصفه الثانيه عندنا كاس ديال الحليب يكون سخون مزيان طايب، وعندنا واحد الريس ديال الثومه. بالنسبه للوصفه الثالثه كنحتاجو اللفت وسنيده. دابا غادي ندوزو للطريقه ديال التحضير. بالنسبه للطريقه ديال الوصفه الاولى كناخدو حب الرشاد، خص ضروري يكون حب الرشاد مطحون مزيان، الا ما كانش مطحون راه يعني بحال ما دايره حتى شي حاجه. وكنشدو داك الحمص مقلي ومطحون. الحمص علاش كنديروه مقلي ومطحون؟ غير باش كيتلف لنا الحروريه ديال حب الرشاد. وكناخدو داك المعلقه وكنغلفوها بدانون، كنغلفو داك حب الرشاد ما كيبقاش يبان دانون، ما كيبقاش يبان حب الرشاد ولا حمص. يعني كتغلفيه بدانون باش ملي كتجي تعطيه لولدك يعني ولا بنتك كيبان لهم بحال تبكليهم غير دانون، ما كيعرفوش راسهم شنو غادي ياكلوا. يعني وهاد الوصفه كديرها لهم حتى كيجيو ينعسوا، حيت حب الرشاد راه سخون وما خصهمش يضربهم عليه البرد. ملي كيجي ينعسوا في الليل كديري لهم غير المعلقه الاولى ديال دانون، كديري لهم فحال هكا، من بعد كتكملي لهم دانون عادي. كديري لهم دانون غير باش كتلفي لهم باش ما كيعرفوش راسهم. يعني الا عطيتيهم حب الرشاد بوحديتو بطبيعه الحال ما يقدوش يشربوه، ما يقدوش عليه. يعني فحنايا كندير لهم هاد الطريقه هذه باش كياكلوه. وراه هاد الوصفه زوينه بزاف يعني افيكاس. بالنسبه للوصفه الثانيه، بالنسبه للوصفه الاولى ديال حب الرشاد بامكانكم تعطيوها لوليداتكم ابتداء من سنه. بالنسبه للوصفه الثانيه عندنا الحليب ضروري يكون سخون، وكنشدو ضريس ديال الثومه وكنحكوه في داك الحليب، كتخلطيه بمعلقه وكيشربوا ولدكم ولا بنتكم. ولكن هاد الوصفه ما يقدوش عليها الدراري الصغار، يعني بامكاننا حتى حنا الكبار ناخذوا هاد الوصفه حتى كنجيو نعسو باش بطبيعه الحال ما يضربناش البرد، حيت راكم عارفين الثومه الا ضربنا عليها البرد عاوتاني كنمرضوا. كتحكوها فحال هكا في حكاكه صافي، وكنديروها كي قلت لكم في داك الكويز ديال الحليب يكون سخون، فاش كيدفى كنشربوه. وهاد الوصفه يمكنكم تعطيوها يعني لوليدات يكون في عمرهم داك 10 سنين 11 عام 12 عام، يعني حيت الوليدات الصغار بطبيعه الحال ما غاديش يقدوا عليها، راكم عارفين الحروريه ديال الثومه. بالنسبه للوصفه الثالثه ديال اللفت وسنيده، فكناخذوا واحد القريعه ديال الدجاج تكون معقمه ما فيها حتى نقيطه ديال الماء، وكناخذوا اللفت كان بطبيعه الحال كنقيوه وكنقطعوه شرائح يعني، وكنخويو عليه داك السنيده باش كيطلق لنا داك السيرو. بحال الشكل اللي غنصوبوا مثلا كونفيتور ديال الفريز ولا ديال التين، كنقطعوه وكنخويو عليه السنيده باش كيطلق داك المياه ديالو. كذلك ومثال حتى دابا كناخذوا داك اللفت كنقطعوه شرائح وكنديرو عليه داك السنيده باش كيطلق لنا داك المياه ديالو، هي باش كنقولوا السيرو ديال اللفت. بالنسبه اللي كيكون مزروب على هاد الوصفه هذه فكيشد اللفت وكيحكو في الحكاكه باش كيرخي داك المياه ديالو دغيا. كنتوما مزروبين عليها فكتقطعوا غير بحال هكا شرائح وكديروا عليه سنيده وكتشدوا ديك القريعه، يعني كتزيروا عليها باحكام وكنحطوها في شي بليصه بعيده على الضوء، يعني كتبات واحد الليله كامله ماشي في الثلاجه. بحال كنديروها في البلاكار، كنديروها كي قلت لكم في البلاكار ولا المهم في شي بلاصه، المهم ما كيوصلهاش الضوء. لغد ليه كنبيتوها ليله كامله، لغد ليه يعني كتلقايه يطلق داك المياه ديالو. صافي كنهزوها وكنحطوها في الثلاجه. كنخليوها في الثلاجه وراه كتبقى صالحه لنا لمده ديال اسبوع كامل. صافي كنخليوها احتياط، لا قدر الله سمعنا فحال هكا وليداتنا كيكونوا الله يسر كيكحوا بحال كنسمعوهم كحوا داك الكحه الاولى، فكنبادروا بهم قبل ما كتجهد عليهم الكحه. كنبادروا بهم كنعطيهم داك المعلقه ديال
ديال اللفت، شحال ما عطيتوهم المهم يعني اصلا ما غاديش تضرهم، يعني فوق ما كتسمعهم كحو كتعطيهم داك المعلقه. وراه هاد الوصفه راها يعني حتى هي ابتداء من السنه الاولى. بالنسبه للوليدات الصغار اللي كيكونوا يعني قل من سنه، بالنسبه للوليدات قل من سنه فكنت ديما كنخدم معاهم انا غير هاد القويلبات ديال فليو، راه هما معروفين. ضروري هاد القويلبات ديال فليو يكونوا حاضرين معانا بحال الشكل ديال دوليبران. مثلا اللي عنده الوليدات الصغار ديما كيكون عنده دوليبران قويلبات احتياط في الثلاجه، لا قدر الله وليداتنا مرضوا. كذلك مثال هاد القويلبات ديال فليو. فكيف كنشوفوا وليداتنا يعني اللي فيهم بدا كيسيل ولا بداتهم داك الكحه الاولى، كناخذوا داك قويلبات كديريه له، كديروا داك القويلب. والقويلب الثاني كتخليه حتى كيجي نعس بالليل، وكتشدي واحد القويلب وكتذوبيه في يديك. بطبيعه الحال يكونوا يديك دافيين، كتشدي كذوبيه مع زيت الزيتون. ما كانش عندك زيت الزيتون كذوبيه غير بوحديته، وكتماصيه في السدير ديال ولدك ولا بنتك، كتماصيه مزيان. الا كان وليد مثلا كيتقمط فكديري له داك القويلب في سديرو، وواحد خلاص الدبر ديالو، وكتقمطيه وكتخليه ينعس حتى كيجي ينعس بالليل. كان يعني كبيبره على التقماط فكديري له داك كتماصي له سديرو وكتخليه ينعس. حتى هاد الوصفه راها غزاله، حتى زوينين في الصراحه الله، وراه تقريبا كلشي كيعرفهم. غير هما هاد القويلبات، ماشي غير هاد القويلبات، كاع الوصفات كاملين الطبيعيين كنديروهم لوليداتنا ملي كتبداهم الكحه. يعني كيف كنشوفوا ولدنا ولا بنتنا اللي فيهم بدا كيسيل ولا بداو كيكحوا داك الكحه الاولى فكنبادروا بيهم، ماشي كنخليو حتى الكحه كتشد فيهم. والله يشافي الجميع، وكنتمنى نكون فتكم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.